السلام عليكم الخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الصحة. الخواتات ديالي، بالنسبة لليوم ان شاء الله شاركت معكم النهار ديالي من البداية حتى للنهايه. هنايا صراحة ما صورتش الصباح لانني ما كنتش دايرة ندير معكم هذا الفيديو، ولكن جاتني واحد الخرجه على غفلة وقلت نبدا معكم. هنايا البنات، من بعد ما تغدينا، هنا غسلت الصويلحات ديالي ونقيت الكوزينة ديالي كما كتشوفوا معايا، باش منين نرجع من الخرجه ديالي يكون عندي كلشي نقي. كما كتعرفوا، الخرجه كتبغي شوية ديال الجهد، كنخرجوا كنتهلكوا مع الوليدات وكيبغيو يشوفوا، يبغيو يجريو، خاصك توقفي معاهم، خاصك تحضيهم. يعني الخرجه الا بغيتي تخرجي مع الولاد ضروري ما تطلب منك واحد الجهد. البنات، من بعد ما غسلت كما قلت لكم المعينات ديالي ولا الصوالح ديالي كما نقولوا حنايا هنايا في المنطقة الشرقيه، دزت البوطه نقيها. كما كتعرفوا، الطياب ضروري ما غادي توسخ لي البوطه. نقيتها بالزربه غير شويه، غير فوتت عليها غير منا ومنا، ما درت لها شي تنقية ديال القلب، غير باش ما تبقى ليش هكاك فيها دوك النقيطات ديال المرقه ولا ديال الزيت ولا. والاخوات ديالي، شديت الطريق، لبست الوليدات وشديت الطريق. هنايا صراحة ما صورتش لانني نسيت حتى وصلت لهاد البلاصة هذه. شكون عرفها؟ قولوا لي شكون عرفها. هذه زقزله البنات. كانت مشينا عند واحد العائلة الزقزل، كما كتشوفوا معايا، تبارك الله ما شاء الله، المنظر، الخضوريه، المزاح، اش غادي نقول لكم، والله الا واحد المنظر زوين بزاف. كما كتشوفوا هنايا، هاد الطريق هادي ديال المغاره ديال الجمل، كنت بغيت غادي نصورها لكم ولكن للاسف مبلعينها. هادي هنايا كما كتشوفوا البيض، هذا البيض البلدي، هذا البيض البلدي دايرين له 2 ديال الدراهم، ثمن مناسب، ماشي كما المدينه. قال لك الاخوان هذا كاين ديال 2 دراهم فيه غير مح واحد، نتاع 3 ديال الدراهم فيه جوج محوحه، ما عرفتش. هنا داك البلاطو كيما شفتو ديال المزاح داير، كاين الكبير داير 60 درهم والصغير داير 40 درهم. هنايا هذا فحال القهوة ولكن سادينها. كما كتشوفوا، الجبال والخضوريه زوينة بزاف. هنايا ديك الطريقة كما كتشوفوا معايا هي اللي كتطلع من التحت ديال باش تطلعي المغارة زعما. هذا الشيء قصدي انا هنا راني الفوق، يعني راني في الجهة ديال الديور. هذا هما الشجر كما كتشوفوا، المزاح هذا هو وقته. شوفوا قداش تبارك الله وحلو بنين. هذه هي الدار اللي جينا عندها ضياف. هنايا الراجل ديالي صافي رجع مشى، مبقاش جالس، ما بغاش يجلس معنا، قال حتى تساليو شغلكم وتشبعوا التحواس ديالكم والخريج ديالكم وصونيو لي. المهم البنات، هذه هي الدار، تبارك الله ما شاء الله، الله يخليهم زعما. شوفوا هذه الصاله التحتانيه ديالهم، دار كبيرة زوينة مضويه. شوفوا معايا، دايرة كي الرياض واحد الدار، هما ليها كرامة صراحه، يعني ما سخاوش بينا واخا مشينا حنايا غير على غفلة، ولكن والله ما سخاو بينا، ما بغاوش يطلقونا. كما كتشوفوا معايا هنايا، هذيك الصاله كبيرة ديال الضياف، وهنا دايرين بها البيوت. هنا عندهم هنايا فحال الساريج ولا كتصب فيه الشتاء وكلش. هاد الجناب هادو كما كتشوفوا معايا البنات والاخوات ديالي، هادو من كيطلقوا الماء، هاد الساقيات هادو من كيطلقوا الماء كيقولوا الماء كيفوت لهم الماء تاع التسقيه ديال الجنانات مع الجناب. شفتوا معايا؟ كيفوت لهم الماء ديال السقيه ديال الجنانات مع الجناب. هذا السقاقي مدورينه على هذا الساريج باش من يتعمر يخويوه. هذه هي الدار. هنا ها هو الماء، الساقيه اللي قصدت اللي كنقول لكم منها ملي كيفوت الماء، يعني انت جالسة في وسط الدار والماء فايت عليك. هذا دايرين غير فحال الحواض ولكن ما غارسينش فيهم لانهم كيكونوا بزاف في المدينه، غير كيطلعوا مرة مره. هنايا واحد المنظر رائع، والله الا واحد المنظر، يعني الخضوريه، الوليدات عجبهم الحال، بقاو غير ينقزوا. تمنيتها لكم البنات. المهم الاخوات، اللي وصل معايا هنايا للنص تاع الفيديو يخلي like وشي تعليق محفز وشي حاجة يكتبها لينا و like ما تنساوهش البنات باش نعرفوكم راكم متبعينا. المهم. المهم البنات، هنايا صافي انايا درت، يعني درت كاملة على الدار، ساليتها مزيان، قلعت فيها الغبن من بعد ما ديت الاذن بمولات الدار. صراحة هذه غير الصاله، يعني الصاله والجنب ديالها اللي من هنا كما كتشوفوا معايا. ها هو هنايا عندها هذه يمكن برقوقه ولا ما ولا مزاحه. هذه البنات بانان، هنا غارسين البنان مع الجنب. الخوت ديالي، هنايا الدار، يعني هاد الجهة هادي، يعني في الظهر ديال ديك البلاصة اللي كنا فيها اللي مبنيه، باقي عاد كيقادو فيها. هنا كما كتشوفوا هاد الورد هذا عجبني، غادي ناخذ منه للدار. تشاورت معاهم وقلت لهم واش نقدر ناخذ، قالوا لي دي حتى تكوني غاديه. هنايا الفلالس والدجيجات ها هما تبارك الله دايرين لهم هاد البلاصة هنايا كياكلوا فيها. الجهة الاخرى ديال النعاج ما صورتهاش، نسيتها، اما انا كراني شاركتها معكم. البنات، المناظر ديال الطبيعة كتريح الدماغ، تريح، كتحسي بواحد الراحة من تجي للدار ديالك كلها طاقة ايجابيه، كتولي بحال نقولوا كتسارجعي، كتولي من جديد. هنا البنات عيطوا لي باش نشربوا لاتاي باش نرجعوا للدار. كما كتشوفوا معايا تبارك الله حطوا كل الخير، ها la madeleine، ها المسمن ديال الدار، القهوة ديالي المفضلة كالعاده، هنا الزيتون تاع الدار. صافي، من بعد ما شربنا وسالينا خرجنا نديرو جولة في الجنانات اللي دايرين على ديك الزاوية كما كيقولوا لها هما. يعني كيجيو الناس عندهم بزاف تما، كيديروا العراضات، يديروا الصدقات بزاف، يعني معروفة ديك المكان هذاك. هنايا شوفوا عجبتني هاد الفيلا هادي. هنا كتشوفوا معايا المزح حمر طايب. هنا هادي ما عرفتش كي كتقولها نتوما، حنا كنقولها دانونه، واش الخوخ؟ يمكن الخوخ، داك الخوخ المربوز. شوفوا راه عاد كاين بيت فهاد الشجيره هادي، شوفوا كي داير. هنايا الليمات في هاد الفيلا هادي زوينة المنظر. هنا الماء كانوا كيسقيو داير بهذيك الفيلا كما كتشوفوا معايا. هذيك الفيلا يعني بالجوايه ديال ديك الدار اللي كنا فيها. ها هو طبيعه. هنايا كانت جده ديالي كتقلب على التمرسات. التمرسات شكون يعرفها؟ اللي يعرفها يخلي في التعليق. الله يرزق كل واحد، الله يعطي لكل واحد صحيحته، الله يهدي كل واحد، ولا كل واحد اللي يخلي له وليداتو والراجل ديالو والوالدين، هما الاولى، هما كلش، هما الرضا ديالنا، هما الخير، بيهم بيهم نزيدو لقدام وبيهم نوليو اللور. اللي دا الرضا نتاع والديه سعداتو، واللي دا السخط ديال والديه واش غادي نقول له؟ الله يهديه. البنات، الام الرضا ديالها وكذلك الاب الرضا ديالو ما كيبان حتى بعد الوفاة ديالهم. يعني الا كانت راضية عليك امك وكانت فرحانة بيك وكانت تبعك بالرضا، ما تخافوش البنات، ان شاء الله ما تلقاو كل خير. البنات، هنا صافي ساليتنا النهار ديالنا، عمرنا شي قلات ديال الماء، لان كما كتعرفوا الماء ديال البركان ماشي زين. هنا راه جا الزوج ديالي كيعمر هاد القلات، ورجعت كما العادة للروتين ديالي اليومي، غسلي الصوالح سالي. هنا كان لقيت شي صويلحات كانوا وليداتي داروهم، ايوا وغسلتهم ومشيت لدوك الوريدات اللي كنت جبت. هذا واحد الفازا البنات لقيتو تما، عطاتوني هذيك الحاجه، قلت نقية من الورد اللي ميت فيه. كنقيه عاد غادي نشري له ال vase ديالو ونحطو فيه. ايوا نقشتو شوية كما كتشوفوا معايا. صافي قلعت داك الميت وحركت له شوية داك التراب ديالو اللي فيه، وجبت عاوتاني كذلك واحد ال vase اخر كان عندي غير محطوط من جهة الباب بلا ما نشري الاخرين. هنا البنات سقيتو شويه، درتو فوق ديك الكتانه باش ما يفوتليش الماء للارض، كما كتعرفوا التراب راه يوسخ يوسخ. صافي البنات، جبت ال vase ديالي الثاني. هنا كنقي ديك البلاصة وغادي نغرس الورد ديالي اللي كنت جبته. ما عرفتش شنو سميت داك الورد، اللي عرفت السمية ديالو تخليه لي في التعاليق البنات، واش كيصلح للظل ولا للشمس، والله ما عرفت. انا هنايا غادي درت داك ال vase كما كتشوفوا راه كاع مهرس، انا غير نويت قلت بلا ما يشد العروق ديالو ويبان نقلو ان شاء الله في واحد، حيت ما خرجتش ما شريتش كما كتشوفوا، راني غير نقلته هنا ان شاء الله بلا ما نخرج نجيب واحد جديد. راكم تشوفوا ما يحطيته فوق الباله باش ما يخرج ليش التراب. هكذا راني كنغرس هذا الورد هذا، ايوا وغادي نسقيه. صافي هذا هو، انايا من محبين ديال الورد. كيعزز عليا الورد، ولكن للاسف راه ما كيستقليش. ما عرفتش حيت واش من ساكنة في السفلي، حيت عندي الضوايه فيها الضو فيها العوين، ولكن ما كيستقليش الورد ديالي. والله ما عرفت علاش. كنجيبو بالثمن ونتهلا فيه ونسكيه ونحضيه ويعجبني، ولكن في الساعة كيموت لي. ما عرفتش البنات من النوع ديال الورد اللي نحتاج. كنجيب ديال الظل، ومن نقول نجيبو للدار يموت. ما كنبغيش حتى نغير له يعني ال vase اللي جبتوه فيه، نقول لعل وعسى يكون موالف هذا ال vase ولا التراب ديالي يكون ماشي زين، ولكن كيموت لي للاسف، وانايا كيعجبني بزاف. المهم الاخوات، من بعد ما ساليت صافي زدت له شوية ديال التراب كنت جبتو معايا في داك الاخر، كنت جبتو معايا من تما، زدت له صافي. غادي نسقيه وغادي نديروه على جنب. خوات، ها هو كما كتشوفوا معايا، هادو هما اللي كنت جبتهم هنايا. تزلع لي شوية ديال التراب في الارض، راني كنفوت على الكوزينه، درت واحد السيقه خفيفة صافي، غير باش تبقى لي الكوزينة نقية بلا ما ندخل عاوتاني نوجد العشاء. كما كتعرفوا راه الروتين هو الروتين، هو العشاء هو التخمال، المراة راه ما تخرجش من هذا الشيء. صافي غادي نسيق الكوزينة ديالي ونفوت داك المزاح اللي كنت جبتو. كنت جبت شوية ديال المزاح معايا من ديك البلاصة هذيك، مزاح زوين، غادي نحطو في واحد، ما نغسلوش لانه الا غسلتوه البنات غادي يضيع المزح في الساعة كيكحل كما كتعرفوا. فقط غادي غير نقية ونحطو في شي باسينه ولا في شي حاجة كما كتشوفوا معايا. البنات نخليكم وخليت لكم الراحه، خليت لكم الصحيحة ديالكم. الله يعطيكم على قد نيتكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو هذا اللي شاركته معكم ينال الاعجاب ديالكم، ومع السلامه. خليتكم في امان الله وحفظه، والى اللقاء الحبابات ديالي.